السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتنا في قناة سوق الماشية. هذا هو الجزء الثاني من سوق الماشية بالشمرة. نترككم الآن مع هذه الأسعار. واش عطاكم الشياب؟ كما راكم تشوفوا الشياب عطاوه 9 ملايين ونص، راهم والدين. واش سامكم هنا؟ ماشي داير يا 44 غير 20 ديو ثما كاملة مزوزانه زوج نافي. خرفان الذكور كما راكم تشاهدوا فيهم دركا 44 غير 20، فيهم زوج نثوات في الجملة خاوتي. واش سموكم هنا؟ سوات كامل. خروفات مثوات عطاو 29 ونص. ملايين و600، عندها 10 ذكور 10 نادي خلفان، ويدافع كل ضامرة كل بربي. وين عاد هذو؟ وين عاد الحاج؟ 9 ملايين و600. راني عاد شي هذا الحاج. سامو 9 ملايين و600. ما تيجمر. اجمر 10 10. عندها 10 نثوات و10 ذكور. سلعة ما شاء الله. راهي ثامرة خاوتي. انا مريت انا نجي بعد هكا انا. واو واش سمكم هنا؟ 33 ذكور كاملة؟ فيهم زوج نثوات نثوة حمراء. هذه ثوة حملة. ايه 33 33. خروفات نثوات، عفوا ذكور سموه 33، فيهم زوج نثوات كما راكم تشاهدوا فيهم هذه وهذه. كدا عطاوك الشياه هذا هو الشياه عطاوك 3 ملايين. دافعين ولا؟ دافعين. الشياه عطاوه 3 ملايين. هذا واش عطاوكم فيهم؟ 51. الشيء هذا عطاوه 51 كما راكم تشوفوا فيهم صغار في العمر. ما عجبك.